سلام البنات، واش راكم؟ مرحبا بكم، نورتوني في قناتي وقناتكم Fleur de Sable. قبل ما نبداو الكلام نصلوا ونسلموا على نبي الامة عليه الف صلاة والسلام. اليوم جيت نشارك معكم هذه الوصفة الرائعه، الدولمه الجزائرية البنينه بزاف، اقتصادية parce que درتها بالدجاج مرحي، ما درتهاش ب viande hachée. ونشارك معكم منظم meuble شري خدمته على ال menuisier باش نقص الكركبه عليا في المطبخ. دوزوا معايا دوك نشوفوا الوصفة كيفاش درتها. هنايا عندي الخضرة تاعي، عندي انا قرعه ودرت القرعة والبطاطا، وعندي في هنا في récipient درت الدجاج تاعي مرحي. انا دائما ندير les cuisses parce que يجوا طريين خير من ال poulet haché، خير من صدر تاع الدجاج. les cuisses يجوا طريين احسن. وزدت لهم الروز، المعدنوس، les épices، درت الكركم، فلفل الكحل، الكمون، plutôt الفلفل، عفوا، فلفل الكحل، راس الحانوت والكركم. Voilà واش درت les épices تاعي في الحشو ودرتو داخل الطنجره تاعي. وانتي واش حبيتي، واش متعوده ديري توابل، توابل تتولي حسب الذوق. هو الاصل في الدولمه ديري غير فلفل الكحل وخلاص، هذا ما كان، ما عندهاش بزاف les épices. كما كنتو تشوفوا هنا خياتي، بديت نحفر في القرعة تاعي في الكوسه، نحي لها اللب تاعها هي والبطاطا. طبعا انا البطاطا ما نكثرش parce que ما يحبوهاش في الدار، يحبوها غير مقليه، لا راجلي لا ولادي. صافي دائما نكثر الخضرة الاخرى، وانا من عشاق الدولمه قرعه، من عشاقها، نحب القرعه. غرشتها في الحانوت هكاك بالنواره، قلت له نشريها يا ندير ريشته يا طعام يا دولمه. شريتها، الله يبارك شحال بنينه. هنا في الطنجره تاعي تحمس هذاك، تقلى لنا هذيك البصل. الصح كاع في تقليه تاع البصل، كان عندك carcasse ولا رميها لداخل، قليها مع هذاك البصل يزيد لك بنه اكثر. وهنا زدت هذيك حبه تاع البيض وخلطت الحشو تاعي. البيض باش ما يخليناش الحشو يخرج. كون جا عندي viande hachée تقدري تزيدي الروز، تقدري ديري chapelure كيما حبيتي. انا زدت له الروز parce que يجي بنين. Voilà، دوك نبدا نحشي في الخضار تاعي، نعمر كامل القرعة والبطاطا بالحشو اللي درتو. هذه الوصفة يعني قلت عليها اقتصادية parce que الاربعينات بهذه الكمية درت ما شاء الله طنجره كبيره، يعني تكفي وتوفي عائلة كبيره. احنا باربع اشخاص كفاتنا وقعدت لي غد من داك. هكذا نكمل نحشي كامل القرعه. انا نحبها القرعه، ماشي غير انا، même ولادي يحبوها، ما يحبوش البطاطا هما طايبه. نعمرها كامل هنا ب la farce هذه اللي درتها. وانتي واش حبيتي، الا عندك viande hachée ديري viande hachée تجي ابن، يعني القرعة محشيه viande hachée بنتها وحدها. قلت لكم خدمت عند menuisier meuble باش نلم فيه، ننظم فيه كامل واش عندي تحت ال potager، خاصة المواد الغذائية اللي نشريها. وليت ندير porte-manger ويعييني كي نجي نجبد حاجة دائما مكركبه الحاله. ومع عندك اسمه بيت الخزين، حتى الدوزان تاع اللي مخبيتهم وذكرتهم تاع رمضان كما نعرفوا ما كاش بلاصة ونحط. صافي هذاك المنظم خدمته عند menuisier، نحالي هم كبير. دوك نبدا نرتب فيه وننظم فيه، ان شاء الله تكونوا معايا خياتي. كما تلاحظوا هنايا بعد ما مرقت وكملت حشيت كامل الخضر اللي عندي، رميتها داخل المرقه. وهنا عندي حميصه طايبه البنات، نخليها مع الاخر ونديرها parce que طايبه 100%. وهذاك الحشو اللي بقالي درتو des boulettes ونرميها مع المرقه، يجي بزاف هايل، يوزكي لك الطبق تاعك. كيما انا ما يحبوش الخضرة بزاف، صافي هذوك les boulettes مع القرعة جات هايلة. وكي ترفد الغليه مليح نقص الفرن تاعي ونخليها طيب على نار قليله حتى تتجمر. دوك تشوفوها معايا مجمره، يعني العين تاكل قبل الفم، تشوفيها تشهي ما شاء الله. شهيتكم في الجنة خياتي. كما تشوفوا هنا تجمرت. دوك هنا في هذه المرحلة نرمي لها الحميصه تاعي parce que طايبه 100%. انت اللي ما كانش طايبه حميصتك ديريها في الاول، انا كي طايبه مع الاخر نخليها تزيد تغلي ربي دقيقة ولا زوج برك باش الحميصه تاخذ من البنه تاع المرقه. ونرش لها هذيك رشه تاع المعدنوس ونطفي، عفوا، ونطفي عليها. انا من نحب الدولمه، الطبخ الجزائري ككل، يعني الاكلات والوصفات تاعنا خاصة التقليدية عندها بنه خاصة، تجي بزاف بنينه. هنا رشه تاع المعدنوس. دوك تشوفوها معايا في صحن التقديم، جات ما شاء الله المرقه هذيك عقده ومجمره، الله الله. Voilà خياتي، كما كنتو تشوفوا جات ما شاء الله. نتمنى ما تنسونيش بالاشتراك في القناة فضلا وليس امرا، واللايكات اللي تشجعوني بهم باش الفيديو يتشاف الناس بزاف، وتعليقاتكم الجميلة اللي كيما نتوما باش تشجعوني بهم خياتي. دوك جوزوا معايا نوريكم، صورت لكم هذاك ال meuble اللي شريته اللي خدمته عند ال menuisier، وشوفوا معايا درتو PDF انا ماشي حطه parce que غالي هكا وغالي، يعني تسمى كي ديريه bois rouge ولا bois hêtre تخلصي بقرا وبنتها. درتو انا طويل كبير هكا باش يرفد لي، جاي متر وتسعين رومو الطول تاعو، فيه قجر والداخل هذا زوج بيبان من الفوقه والتحت خليته زوج deux étagères فارغين. كنت حندير فيه تحت الخضرة والله اعلم، دوكا بالك حنبدل رايي. Parce que بدلت له بلاصه، كنت حنحطو قدام porte-fenêtre، ومن بعد زوجي قال لي لا، حطي قدام فريجيدير يبان احسن. كما كنتو تشوفوا هنا خياتي، عنده الداخل، الغمق تاعو الداخل 60 سنتيمتر والعرض تاعو 50 سنتيمتر. شوفوا الله يبارك القجر تاني شحال كبير، حط فيه les boîtes، حطي فيه واش حبيتي، يعني يرفد لك، ينظم لك المطبخ مليح مليح. ماشي غير في المطبخ، تحطيه وين حبيتي، منظم، ديريه وين عوالك. انا خدمته بيض parce que انا محبة نصبغ بيبان تاع كوزينتي بال blanc، قلت باش تجيني assorti. كما كنتو تشوفوا هنايا فيها 3 étages، بصح انا جاب لي ربي ما شاء الله، شوفوا شحال واسعين، ce qui fait راح نوقلا نزيد étage واحد اخر حسب les boîtes. المهم خياتي، وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى يعجبكم ونتلاقاو في فيديو واحد اخر، وبقاو على خير.